السؤال رقم 1. كثر من 92% من الحوادث على الطرقات ناتجة على التصرفات الغير المسؤولة للسائق. الجواب 1. البنية التحتية السيئة. الجواب 2. حالة الطقس الرديئة. الجواب 3. السؤال رقم 2. عند التواجد أمام حادثة اللي عاد وقعات من الواجب ننبه، نسعف، ثم نحمي مكان الحادثة. الجواب 1. نحمي مكان الحادثة، ننبه، ثم نسعف. الجواب 2. نسعف، نحمي مكان الحادثة، ثم ننبه. الجواب 3. السؤال رقم 3. باش نخبر الجهات المختصة نطلب الرقم 160. الجواب 1. 15. الجواب 2. 14. الجواب 3. السؤال رقم 4. عند وقوع حادثة مادية استعمال المعاينة الودية إجباري. الجواب 1. مستحب. الجواب 2. يوصى به. الجواب 3. السؤال رقم 5. التأمين الدنيوي الإجباري كيمكن من التعويض على الخسائر اللي كيتسببوا فيها الآخرين. نعم. الجواب 1. لا. الجواب 2. كتسمى بالمسؤولية المدنية. الجواب 3. المسؤولية المادية. الجواب 4. السؤال رقم 6. معظم الحوادث كتوقع في طريق مبلة. نعم. الجواب 1. لا. الجواب 2. في المنعرجات. نعم. الجواب 3. لا. الجواب 4. السؤال رقم 7. بالتوقيع على المعاينة الودية أقر على أن المعلومات المكتوبة هي صحيحة. نعم. الجواب 1. لا. الجواب 2. السؤال رقم 8. إلا كانت إحدى الخانات مملوءاش جيدا يمكن تسبب في عكس المسؤولية. نعم. الجواب 1. لا. الجواب 2. المعاينة الودية كتبقى صالحة. نعم. الجواب 3. لا. الجواب 4.
السؤال رقم 9. وقت وضع مضغطة لازم يكون مشار ليه؟ نعم الجواب 1، لا الجواب 2. السؤال رقم 10. الحوادث على الطريق هما كتر عدد من الحوادث اللي كيوقعوا في وسط المدينة. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. أكثر خطورة من الحوادث اللي كيوقعوا في وسط المدينة. نعم الجواب 3، لا الجواب 4. السؤال رقم 11. الحوادث على الطريق السيار هما أكثر خطورة من الحوادث اللي كيوقعوا على الطريق العادية. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. السؤال رقم 12. كل يوم في المغرب في المتوسط كاين حوالي 216 جريح. الجواب 1، 104 جريح. الجواب 2. 10 د القتلى. الجواب 3. 8 د القتلى. الجواب 4. السؤال رقم 13. من بعد ما وقعت المعاينة الودية يمكن لي مازال نقوم ببعض التغييرات. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. السؤال رقم 14. المعاينة الودية كتمكن السائقين يدليو بالأقوال ديالهم. الجواب 1. من تحديد المسؤولية. الجواب 2. السؤال رقم 15. السلامة داخل السيارة هي متعلقة أكثر بتجهيزات السيارة. الجواب 1. بسلوك السائقين. الجواب 2. السؤال رقم 16. العاملين اللي كيتسببوا في معظم الحوادث هما السرعة. الجواب 1. المشروبات الكحولية. الجواب 2. النعاس. الجواب 3. السير في المناطق الممنوعة. الجواب 4. السؤال رقم 17. وقعت لي حادثة مادية، من الواجب عليا نرسل المعاينة الودية لشركة التأمين ديالي في مدة ما كتفوتش يومين. الجواب 1. 3 أيام. الجواب 2. 5 أيام. الجواب 3.
السؤال رقم 18. بالليل باش ننبه الحادثة يمكن لي نستعمل أضواء السيارة ديالي. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. نقوم بإعطاء إشارات بواسطة مصباح الجيب. نعم الجواب 3، لا الجواب 4. السؤال رقم 19. في هاد الخانة نقيد اسم الشخص اللي كان كيسوق عند الحادثة. الجواب 1، الشخص اللي موقع على شهادة التأمين. الجواب 2. السؤال رقم 19. في هاد الخانة نقيد اسم الشخص اللي كان كيسوق عند الحادثة. الجواب 1، الشخص اللي موقع على شهادة التأمين. الجواب 2. السؤال رقم 20. العربة ديالي وقع عليها عطب، نوضع مثلث التنبيه المسبق على بعد 30 متر. الجواب 1، 100 متر. الجواب 2.